انا في عمري 45 سنة. انا فوت واحد 7 مرات ولا ايه هاك. الله يبارك فيك. ما تحصلتش عليها. هذا انا فوت بالنظام القديم تاع الاخر تاع العام اللي فات والسنة فوت. انا قريت مراسله، قريت في جوية 97 98 هكاك لحقت لل terminale فوت، ومن بعد انقطعت حتى من جوية 2006 هكا كلها عاودت وما تحصلتش عليه. نلحق 7 6 ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله عندنا امل كبير ان شاء الله السنة. الله يحفظك.